معقولة؟ لو ما اشوف زين. هاي ايش يسوون ذول الاطفال؟ شلون عايفين اطفالهم ينزلون على الشط؟ دا يصيدون ووحدهم، اهلهم وين راحوا؟ مراقبة ماكو عنهم. بعدين من يغرقون يقعدون يلطمون ويبكون. خل اروح انصحهم، الدولفين ما دام جاي بالعراق ودا يفيدهم. حرامات راحت يقدم كورته. اتفقوا. اسكت لك راسك طق براسي، اليوم راح اطلع لكم قطان قد الجسر. قد الجسر؟ خلينا نشوف. يلا يابا خلينا نشوف. ما ضمن طينا فهمتني تروح. اذا انتم قاعدين يم بكوره اطلع سمك. السلام عليكم. تمساح تروح منا لا صرخك بالطابوقه. نزل طابوقه يا معود، انا مو تمساح، انا دولفين، حتى الدولفين ما يخلص من عندكم، جيت انصحكم. لكن انت جايبك على المنطقة تبي تاكلنا الا صار جمالتي بشك بالطابوق انا علمك. تعالوا وين رايحين يا معودين؟ انا جيت انصحكم، ترى انا مو تمساح، انا دولفين واحب الاطفال، احب الاطفال الحلوين مثلكم واخاف عليكم تغرقون بالشط. ليش انتم مفتهميني غلط؟ ليش انتم تاذوني؟ تعالوا! يابا طلعنا تمساح على الشط، ما ادري منين طلعنا. بابا جاب التمساح يمنا. يابا الصدق انا جماعتي قلت لهم فطوركم علي اليوم. بنتي لزمي راكي، نمشي اليوم نزرفه بالطابوق. امشوا امشوا ركضوا عالشط عالشط، على كيفكم على كيفكم، خلينا نشوفه وين واقف. لك اسمعوا، هذا التمساح هنا. على وبينك، لك على وبينك تمساح، على وبينك. نروح له، امشي امشي نروح له. على وبينك تمساح، على وبينك. لك انت شنو تضحك علي؟ يابا والله شال خلي شمر طابوق على الشط هسه نطلع. يلا شمروا ده نشوف. شمر يلا شو ماكو؟ بس ما طلع. لا يطلع يابا. يلا شمر. يا معودين كافي شمروا علي، كافي، انا مو تمساح، انا مو تمساح، انا دولفين، ترى صيح ولد عمي التواسيح حسن الشخص صافر كلهم يطلعون، اكو وسطوهم وسختوها. لك مظلوم تضحك عليه تقول لي تمساح، لك هذا دولفين، لك هذا يلعب الجهال. يابا والله ما ادري، انا عبال طلعنا حياكلني. ياكلك؟ والله ما ادري. يلا حبايب، يلا كل من يروح لبيته، يلا ماكو شيء، هذا دولفين اليف هذا. يلا كل البيت. انا علمك على هاي. والله ما ادري اعتذر. تعتذر؟ تعال امشي خلينا نحكيها. عمي الدولفين، انا هواي اعتذر من عندك. اعتذارك ما مقبول، الله يطيح حظك بعدين شمن فلشتوني. والله خليني اقول لك، انا الدولفين صديق الانسان واحب الاطفال. صحيح. انا ما اذيهم، انا شفتهم نازلين بالشط وقلت يغرقون، بدل ما تجي تركض وراي، ما اشوف ابنك هناك قاعد يصيد بالشط وحده. انتبه على اطفالكم عمي يروح يغرقون، انتبهوا، هاي الدنيا تخوف والشاط غدار. فهمت عمي؟ انا اعتذر من عندك هواي هواي. وصار عليك. اعتذارك مقبول. بعدين قد حلوة. شفت شلون ايدي حلوة متاذيه. اي والله اي والله. كافي كافي راح تاذوني. لا عشان ضحكتكم وونستكم. صحيح والله. يلا عمي انا جيت انصحكم ما اذيكم، انا دولفين صديق الانسان. صحيح. انا احبكم، انتبهوا على اطفالكم، لا تخلوهم ينزلون بالشط وحدهم ترى يغرقون. صحيح. وبعدين تكتبون وتبكون. انا اشكرك عمي الدولفين. لا تدللون عمي، انا بخدمتكم. كيف؟ عم الدولفين انا كلش اعتذر من عندك. اعتذارك مقبول، بس الله يطيح حظك، انا مو عمك. هي حلوة تصير. شنو تسلم علي؟ ارجع ويا ابوك احكي صوت عالي. كيف؟ عم الدولفين انا هواي اعتذر من عندك. الله يطيح حظك، بعد ايش تعتذر مني؟ هذا اعتذارك ما مقبول، انا راح انزل من وراكم وهج. هسه انا صديق الاطفال، انا الدولفين احب الاطفال، صحيح. صديق الانسان وما اذي احد. صح عمو. نزلت هنا بالشاط، انشب لك، انا نزلت بالشاط، نزلت بالشاط، اخاف على الاطفال. على هاي. ايه لك نقرتني. لا راحت قد فقوله انتو، قد فقوله. خلي يحكي.